السلام عليكم غزالات ديالي، جيسبر تكونوا بخير يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد خاص بوليداتكم. كتعرفوا مع دابا العطله كتكونوا شويه مشطونين مع وليداتكم، فقررت اليوم نوريكم طريقه سهله وسريعه لصنع سلايم منزلي اللي المكونات ديالو متوفرين في كل بيت. تقدروا تصايبوه مع وليداتكم اونصومبل وتعمروا ليهم وقت الفراغ ديالهم وهكا تهنوا منهم شويه. بحكم اني قررت اليوم نصايبوا لولد اختي الكبيده ديالي والعمر، قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. ايوا بلا ما نكثر عليكم قوه الهضره، ندوزو نوجدوه مع بعض. اول مكون كنحتاجوه اللي هو ملون غذائي، كنضيفوا الكميه اللي بغينا على حسب نتوما الكميه اللي غديروا. وتاني مكون اللي هو صابون سائل ديال الاواني او اي صابون سائل كيتوفر عندكم. وكنحتاجو الدقيق، كنضيفو الدقيق شويه بشويه حتى كتشكل عندنا كره ما كتلصقش في يدينا، يعني ما كتلتصقش في اليدين. واخر شي كنضيفوه الزيت. الزيت كيخليها تكون مطاطيه، كنتلكوها مزيان بالزيت باش تولي مطاطيه.
وهكا ولات السلايم ديالنا واجده. يمكن لكم حتى نتوما تجربوها، زوينه بزاف، كتحيد الستريس حتى للكبار بحالنا. ديروها لوليداتكم. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو. الى اللقاء.